أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا ووالد وما ولد. لا يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد.
فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا مقربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى